يا سيدي ارحم لنا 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 الله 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 سبحان الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر إن الثياب ريح الصبا يوما إلى أرض الحرم بلغ سلامي روضة بلغ سلامي روضة فيها النبي محترم الله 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 سبحان الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر بلغ الأولى بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع صالح صلوا عليه وآله بلغ الأولى بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع صالح صلوا عليه وآله الله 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 سبحان الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر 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 الله الله السلام عليكم ورحمة الله